هل إنه نستعمل خيالنا هو أحلام يقظة وانفصال عن الواقع؟ ولا هل قدرتنا على الخيال هي من أعظم الهبات الإلهية اللي بنملكها، وهي القوة الرائعة لنوصل للي بدنا إياه؟ قوة الخيال هي موضوع حلقتنا اليوم. يومكن سعيد، يا رب تكونوا بخير وخلونا نبلش. لما كان عمري 18 سنة كنت بدي أتعلم السواقة. بابا وقتها هو اللي كان عم يعلمني، وبتعرفوا من أصعب الشغلات بالسواقة هو الباركينج، صفة سيارة، وخاصة لما بيكون المحل ضيق. فمرة إجا بابا وجايب لي ورقة راسم عليها مثل مخطط بسيط أو مثل رسمة للصفة، راسم سيارتين واقفين، راسم السيارة اللي بدها تصف، وهيك خطوط وزوايا قد ايه بكسر، كيف بجلس. المهم عطاني هي الورقة وقال لي طلعي فيها منيح وحاولي تنفذيها بخيالك، وبس تقدري تتخيليها منيح وتنفذيها أكثر من مرة بعقلك قولي لي لحتى نروح نطبقها بشكل عملي على السيارة. بتعرفوا لما طلعت على السيارة لصفة حسيت كأني صاففتها 10 مرات من قبل. في حقيقة مهمة لازم نعرفها، إنه كل الأشياء اللي عم نستخدمها بحياتنا اليومية، الأهداف اللي تحققت كلها يوما ما كانت صورة بخيال شخص قبل ما تصير واقع. جميع الأمور تبتكر مرتين، مرة في الذهن بالخيال ومرة على أرض الواقع. إذا بدنا نحقق اللي بدنا إياه وبدنا ننجح فيه لازم نكون قدرانين نرسم صورة ذهنية واضحة، لازم نكون قدرانين نتخيله بوضوح. لما بنقدر نرسم صورة ذهنية واضحة للشي اللي بدنا إياه ونتخيلها أكثر من مرة، مع الوقت رح يصير عنا شي مثل منطقة راحة داخلية لهيدا الموضوع أو لهالفكرة. فلما بنجي بدنا نطبقها على أرض الواقع ما بقى منحس إنه الموضوع غريب، بيروح هذا الشعور بالتردد والخوف. وهون في نقطة كتير مهمة، ما لازم نتعامل مع خيالنا وكأنه انفصال عن الواقع. أفكارنا، أحلامنا وأهدافنا اللي عم نرسم لها صورة بخيالنا هي مانا أحلام يقظة، هي حقيقة لم تتجسد بعد على أرض الواقع، هي بطريقة لتصير واقع. مثل لما المهندسين بدهم يبنوا بناء بيروحوا فوراً على الموقع وبيبلشوا يبنوا؟ أكيد لا، وإلا النتائج رح تكون كارثية والخسارات كتير كبيرة. أول شي بيرسموا صورة لهذا البناء بذهنهم وبيتخيلوها بأدق التفاصيل، بعدين بيرسموا مخطط مفصل لهذا البناء، بعدين بيروحوا على الموقع وبيبلشوا يبنوا. لما بيكون الواقع اللي عم نعيشه صعب فمنعيش كأنه عم نمرق أيام. مع الوقت بنفقد ثقتنا بقدراتنا، ما بقى بنسمح لحالنا وبنعطي حالنا الفرصة إنه نفكر لقدام أو إنه نحلم بالأشياء اللي بنتمنى إنها تصير. لما بنجي بدنا نحط أهداف ما بنحط الأهداف اللي بدنا إياها، بنحط الأهداف اللي بنتوقع إنه هي اللي بنقدر نعملها، هذا اللي بنقدر عليه. طيب ليش؟ كيف بنعرف إنه ما بنقدر نعمل أكتر من هيك إذا ما حاولنا؟ ليش لنحط حدود لخيالنا؟ صدقوني أي فكرة لنقدر نحققها ونحولها لحقيقة لازم أول شي نحولها لحقيقة بخيالنا. ولما العقل بيقدر يتصور الشي اللي بدنا إياه هو لحاله رح يبلش يعطينا شو الإمكانيات اللي عنا، شو الإيجابيات والسلبيات لهذا الموضوع، شو الصعوبات اللي ممكن نواجهها والنتائج المحتملة، ورح يبلش دماغنا لحاله يعطينا حلول لهي العقبات، ورح يحاول يعطينا طرق لنوصل للشيء اللي بدنا إياه. ممكن تكون الفكرة معنا سهلة، بس خلونا نجرب، شو خسرانين؟ خلونا ندرب قوة الخيال اللي عنا، لأنها مثل كل القدرات اللي بنملكها، إذا أهملناها بنخسرها، وإذا استخدمناها ودربناها بتصير أقوى وبتغير لنا كل حياتنا. ومثل ما قال كارل ساغان، يمكن يكون الخيال بمعظم الأوقات بياخدنا لعوالم غير موجودة، بس الأكيد إنه بدون الخيال ما رح نوصل لولا مكان. وآخر شي لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة إذا لسه لهلأ ما اشتركتوا،
وأنا بكون معكم مثل العادة يوم السبت الجاي، ومن هلأ لوقتها تضلوا بخير. باي باي.